صراحة يا جماعة يمكن الساعة هلا 5:30 ولسه هيك شاعر انه بدي اشوف اكثر واكثر من هذا ال multicultural festival. اشي خيالي يعني، 60 دولة، 60 دولة، متهيئين انتم 60 دولة موجودين مع بعض بنفس المكان، برقصوا بغنوا بوكلوا بيشربوا، يعني فكرة جهنمية رائعة. يعني ما بعرف، هاي اوتوا وهاي جمال اوتوا وجمال كندا، انه كل هدول الجنسيات عم قاعدين مع بعض، عايشين مع بعض. ومن هون نتعلم درس انه الانسانية، انه احنا خلقنا شعوبا وقبائل لتعارفوا. سلام. Okay, we still need more volunteers, more models, yeah? Yeah, it's happening, it's happening. You see, you are... Gracias. Where are you from, guys? Serbia. How to say hi in Serbian? Zdravo. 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 And how are you? Jak spravo. No? No? Do you know, guys? How are you? How to say? Kako si? Kako si? السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. من فضلك فعل الجرس ليصلك كل.